أعلن التحالف العربي اكتشاف وتدمير لغم بحري زرعته ميليشيات الحوثي الإرهابية المدعومة من إيران جنوب البحر الأحمر. وقال التحالف أن اللغم هو إيراني الصنع من طراز صدف، مؤكدا أن أعمال الحوثيين العدائية بدعم من طهران تهدد أمن مضيق بيب المندب. ولفت إلى أنه تمت إزالة وتدمير ما مجموعه 171 لغما بحريا نشرتها الميليشيات عشوائيا في البحر الأحمر.